في سؤال وصلني بيقول: هل الهكسبلة أو السداسي التي كتبها العلامة أوريجينوس هي تفسير للكتاب المقدس إلى لغات مختلفة؟ الهكسبلة هي عبارة عن تسجيل نص العهد القديم باللغة اليونانية في 4 أعمدة. العمودين الأولانيين، الأولاني مكتوب بالعبري والتاني مكتوب حروف يوناني بس النطق عبري. يعني اللي مش بيعرف يقرأ عبري يجي في العمود التاني هيقرأ حروف يوناني، وهو بيقراها يبقى الصوتيات اللي بيقراها تطلع عبري. وبعد كده 4 أعمدة أخرى نص يوناني مختلف لكتاب العهد القديم. العمل الضخم اللي عمله أوريجانوس ده لأسفار العهد القديم عمله سنة 245 ميلادية، والعمل ده اسمه هكسبلا بيبليا، يعني المجلد ذو الأعمدة الستة. بيقارن بيه بين النصوص العبرية واليونانية، مش تفسير بقى، ده ترجمة نص، المتداولة في عصره للكتاب المقدس للعهد القديم. طبعا العمود الأول أو النهر الأول ده النص العبري، الثاني النص العبري مكتوب ومنطوق بالعبرية بحروف يونانية. العمود الثالث اسمه ترجمة أكويلا، واسمه كده عشان أكويلا ده راجل وثني أصبح مسيحي، لكن لما تحول إلى المسيحية ظل متمسك بعلم التنجيم، فالمسيحيين رفضوه فانضم إلى اليهود وتتلمذ على يد الربي عقيبة ابن يوسف، ده الأب الروحي لثورة بار كوكبا، فأوكلوا إليه عمل ترجمة يونانية تحل محل السبعينية التي يجد فيها المسيحيون براهين على أن المسيح هو المسيح. طبعا اليهود رافضين هذا الكلام، فأكويلا عمل ترجمة سنة 130 ميلادية، ولكن أسلوبه كان في الترجمة دارج وجامد، وفي النهاية لم تصلنا من ترجمته سوى شذرات متفرقة. العمود الرابع اسمه ترجمة سيماخوس، والعلامة أوريجينوس كان بيعطي لكل عمود حرف يرمز بيه للعمود، فمثلا ترجمة أكويلا اداها حرف A. العمود الرابع اللي هو ترجمة سيماخوس اداله حرف S. سيماخوس ده رجل سامري انضم إلى اليهود وترجم العهد القديم إلى اليونانية أواخر القرن الثاني الميلادي، وأتم ترجمته على يد العلامة أوريجينوس، واعتمد في هذه الترجمة على ما قام به يهود فلسطين من تعديل وتنقيح للسبعينية اللي هنذكرها دلوقتي على طول. وبرضه لم يصلنا من ترجمة سيماخوس سوى شذرات. العمود الخامس اللي هو الترجمة السبعينية،
لأسفار العهد القديم. الترجمة دي بدأت في القرن الثالث قبل الميلاد بواسطة يهود من فلسطين، وعملوا ترجمة في جزيرة فاروس في الإسكندرية، وكان اللي بيترجمهم 72 شيخ، عشان كده اتسمت سبعينية. والترجمة دي تمت لأسفار التوراة في البداية، ولكن فيما بعد ترجمت باقي أسفار العهد القديم إلى اليونانية. العمود السادس اسمه ترجمة ثيودوتيون. ده دخيل يهودي. كلمة دخيل يعني كان واحد من الأمم وانضم إلى اليهودية، فبيتسمى دخيل. ثيودوتيون دخيل يهودي من أفسس بآسيا الصغرى في القرن الثاني الميلادي، والكنيسة دخلت ترجمة ثيودوتيون لسفر دانيال في الكتاب المقدس بدل من النص السبعيني، حيث ثبت للكنيسة أن القديس يوحنا اللاهوتي استعمل استشهاداته من العهد القديم لسفر الرؤيا بنص فلسطيني مشابه للنص اللي كتبه ثيودوتيون. دي فكرة مختصرة عن الهكسابلا اللي عملها العلامة أوريجانوس. دكتور جمال اتفضل. في سؤال وتسابونا على نورتون سميث. اولا اسمه نورتون ولا مورتون؟ بالان ولا بالام؟ بالام، ميم. كويس، شكرا. وبعدين انا ما خدتش بالي عن الديت، تاريخ النص ده اللي اكتشفوه كان امتى، وكان اللانجوج ايه، وفين في فلسطين؟ الوثيقة باليونانية يوناني مكتشفة في دير مرسابة. هو أرثوذكس بيزنطي يوناني. والوثيقة ديت الكتاب مورتون سميث كليمنت of Alexandria and a Secret Gospel of Mark كامبريدج هارفارد يونيفرسيتي بريس 1973. Yes, thank you very much. طبعا عارف ان اي كتابات ابائية بتخضع للبحث وبتقسم الى 3 اقسام: اما انها كتابات ابائية موثقة، او كتابات ابائية مشكوك فيها بيسموها سبوريا، او كتابات ابائية ثبت عدم صحة نسبتها الى فلان بيسموها دوبيا. دي مصطلحات كده لاتينية محفوظة. بس هذه الوثيقة أنا دورت في فهرس كتابات آباء كنيسة اسكندرية للعلامة كليماندس السكندري، مكتوبة رسائل في شذرات، يعني مش كاملة. آخر حاجة بقى وبعد كده مش هتكلم. قدسك قلت لما كنت بتتكلم على الأنبا ساويرس منسوبة خطأ. كان معروف في الكنيسة عندنا على زمن طويل جدا أن كتاب تاريخ البطاركة اللي كتبه الأنبا ساويرس ابن المقفع. أيوة. لكن هذا الكلام غير صحيح. الأنبا ساويرس ابن المقفع له فضل في تجميع المراجع الكثيرة اللي استخدمت في كتابة هذا الكتاب. كل اللي كتبوا كتاب تاريخ البطاركة أسمائهم كلهم في فهرس كتابات آباء كنيسة الإسكندرية الكتابات العربية. بحث مطول جدا اعتمدت فيه على اللي كتبه الأب وديع أبو الليف الفرنسيسكاني. شكرا جزيلا يا أبو.